يقول لك العشير بغيت تجي هنا لمدينة طنجه، جيب ديك الحمار اللي كنا كنسقيو عليه الماء. حرارة الخوت هنا لمدينة طنجه، على حرارة كثيرة اخوتي. الناس ديال الباديه، مرحبا بكم من طنجه تبحروا، مرحبا بكم. وماشي عندي حد الدري صاحبي من منطقة تاونات، مرحبا بك اقليم تاونات، مرحبا بك. شنو حاجة واحدة نقول لك العشير، بغيت تجي هنا لمدينة طنجه، اللي كنا كنسقيو عليه الماء، ديك الحمار اللي كنا كنسقيو عليه الماء، جيبو راه. zéro ما كايناش ال transport هنا في مدينة طنجه قليل، داكشي علاش فهمتي، هذا الشيء اللي كاين. ومرحبا بكم الناس ديال الباديه، مرحبا. دابا هاد الصيفية الطاكسي قليله، الطاكسي قليله بزاف. راه شنو كاين موجود هنا عندنا في مدينة طنجه؟ دابا ولاو كيخافوا اصحاب المواطر اخاي ديالي، اصحاب المواطر مصيبة. المواطر فين غادي؟ فين ماشي؟ فين غادي؟ فين غادي؟ دخل الحومه الشوك. والو اصاحبي، الطاكسيات ما تلقاش يا صاحبي، مصيبة كحلة، الطاكسي مهرة. انا دابا ولاو ديك اصحاب المواطن كيخطفوا، والله هما اللي خدامين دابا. تقول لي الطاكسي ولا كيتعنطز دابا. حنا نشوفوا واحد عاوتاني، نشوف واحد الطاكسي هو جاي، واحد الطاكسي هو جاي، نشوف عاوتاني الله يوقفنا. انا قلت لك اصاحبي اجي مرحبا بك تبحر عندنا، وبالحق جيب ديك الحمار وعمل له البرده وعمل له الشواري واجي مرحبا بك، ونبقى نمشيو نتبحروا هنا، فهمتيني؟ نركبوا هنا وياك هذيك الحمار ونمشيو نتبحروا هنا. بالحق الطاكسي قليله هنا في طنجة. انا نقول لك الشارع كيصفر اخوتي، راه مرة ساعة المكانة اياه هذه اخوتي اللي ما يعرف سيات ساعة. شوف انا نقول شي كنكذب عليكم، راه ساعة المكانة انا واقف طاكسي، ساعة المكانة انا واقف. نشوفوا هذا عاوتاني، هذا الله يوصلنا. ركبنا الخوت، دابا ماشي الخدمة الدرع، ساعة المكانة حنا واقفين في الشارع، هذا ساعة المكانة. لا هذا وصلنا الخوت. راه دابا هنا المدينة طنجة ماشي نقول لكم الدعوة ولا تتعمر، دابا شهر 8 عاد مبلوكية، وباش معمرة بالحديد. والطاكسيات دابا في هاد الصيفية كيوليو يتعنزوا، فهمت المنظر؟ كيكون الخدمة موجودة، بنادم ماشي يحمد الله ويهز هذا ويهز هذا ويهز هذا ويهز هذا ويهز هذا، لا والو، كيحمدوش الله هنايا، فهمتي؟ هنا خاصو فهمتي يخدم فاش ثلاثة ما يهزهمش، جوج ما يهزهمش، يهز واحد واحد واحد. هذه اللي كاينة خوتي. ومرحبا بكم الناس ديال البادية كاملين، مرحبا بكم. احنا دابا واحلى الناس في الحومه الشوك، احنا تبارك الله في الحومه الشوك، وتحياتي للناس في الحومه الشوك، وتحياتي للناس البادية.